في ديرة يسمونها أرض الجزر الجميلة وجنة الأكل. كانت دولة فقيرة تعيش على صناعة المطاط حتى أصبحت دولة صناعية عظيمة. تضاريسها عجيبة حق اللي يحبون اكستريم سبورتس، وفيها ثالث أكبر جزيرة موجودة في آسيا، وصارت وجهة سياحية رئيسية وأحد نمور آسيا، برنامج مدن في ماليزيا. من جنوب شرق آسيا شمال خط الاستواء تقع بين أندونيسيا وبروناي، سنغافورة، فيتنام والفلبين. ترتيبها اقتصادياً في المركز ال24 على مستوى العالم. ثالث أغنى الدول في جنوب شرق آسيا من ناحية إجمالي الناتج المحلي الفردي. راح تشوفون جوانب مختلفة بهالسفرة، أماكن تقدر تزورها وأماكن ما تقدر تروح لها. لكن قررنا ما نبلش بالعاصمة، قررنا نبلش في جزيرة واحدة من أجمل الجزر عندهم. احنا في لنقاوي الماليزية، وين موجودين؟ في كيف الخفافيش. خلال رحلة المانغروف راح توصل إلى هالكهف بعد رحلة بحرية مدتها ساعة إلى أشهر كهف خفافيش في لنقاوي. المشي بالظلمة مختلف وممتع أحياناً. في كهف جوان كلاوار في هذا المكان تشوفه مسور ومجهز حتى حق العوائل انهم يجون. عادة لما تروح الدول اللي فيها كهف خفافيش والاماكن المجوفة في الجبل ما تلقى هذا الترتيب. لكن حسب دراسة العلماء يقولون لأن الخفافيش تتغذى على الحشرات والآفات فإنها توفر خدمة مكافحة الآفات للبشر قيمتها التقديرية 370 مليون دولار سنوياً. علشان رحلتك ما تكون تقليدية، تخيل أول ما توصل إلى ماليزيا ما تروح كوالالمبور، تيجي مو بس لنقاوي، تيجي إلى كهف خفافيش في لنقاوي. خلنا نطلع برا جو الكهوف إلى جو أنظف وألطف. المعنى الأمثل لجملة خلي طقك الهواء. لما توصل لنقاوي شغلك الشغل راح يكون الجزر اللي فيها 99 جزيرة. عادة ياخذونها بوت ويفترون عليها، لكن هالمرة راح ناخذها عن طريق الجيت سكي. درب حق أول جزيرة 30 دقيقة، أطول مدة سكت فيها جيت سكي. راح نبلش اكتشاف الجزر الموجودة في لنقاوي عن طريق الجيت سكي. ليش لنقاوي مقصد سياحي مهم؟ لأن مناخها مناسب، كلها غابات خضراء وشواطئ مليانة أنشطة، وبحرها معروف بالشعب المرجانية للي يحبون الغوص. تقدر في نص هذه الرحلات اللي عن طريق الجيت سكي انك توقف اي وقت، تبي تشوف شيء، تبي تستمتع بالجو، تبي تاخذ بريك، تقدر توقف. ونفس الطراد. معلومة على ما نوصل حق اللي يحبون السوق، لنقاوي منطقة حرة ومعفية من الرسوم الجمركية. بعد مويشة قويهي وصلنا الحمد لله. نسد حق الكاميرات الرئيسية. وصلنا إلى أول توقف اللي هو جزيرة البريجننت ليدي. زحمة بس عندهم بحيرة بنطلع عليها ونكمل دربنا. الحلو في لنقاوي ان طول السنه جوها حلو، ما يتغير الطقس، اي وقت يرتين لها، وبعدين اي مكان توصل يتكلمون انجليزي، في جزء كبير منهم يتكلمون عربي او يفهمون بعض الكلمات، فحذاري حق الشباب اللي يجون هنا يقطون قطات، ترى يفهمون الشباب.
كل ما تمشي تلقى نوع من انواع الحيوانات. الحين شوف هذا، شوفه تعال. بومبا. يقول لك الشواذي من كثر ما انهم تعودوا على الاكل يعطونهم اياه السواح، ما قام يكتفون بالموز، قام اول ما يشوفون احد عنده جنطه بيده ولابس جنطه على طول يقرب، لانه بيخمط يعطيها. الشواذي هني كل مكان، متعودة على السواح وممتعة للأطفال، بس هم ضروري تكون حذر. الشواذي لما تيجي هذه الرحلة ما راح تروح 99 جزيرة، راح تروح 3 جزر أساسية مأهولة بالسكان، الباقي جزر شارينها ناس ويعني استعمال خاص، ما تزورها، تشوفها من بعيد بس. ورانا موعد. شوف عالم ثاني هني. بعد هايك بسيط وصلنا إلى الجزء الرومانسي من الجزيرة، البحيرة. جزيرة العذراء الحامل، يقولون أن الاسم يا من شكل الجزيرة، معروفة بمياهها العذبة، ويقصدها بعض المتزوجين اللي ما يلهم يهال حتى تصيبهم البركة كما هو معتقد شعبيا. Are you thinking what I'm thinking? ما يصير تيجي لنقاوي وما تحسب حسابك بهدوم اكسترا بالجنطه، شورت سباحه، تيشيرت زايد. شيء مو طبيعي، شيء انا يعني المفروض اعيش في هالمكان. مرحبا، معاكم فيصل من زين. لا تنسون تفعلون خدمة التجوال إذا سافرتوا، واستمتعوا بحلقة مدن. على الصعيد الآخر من لنقاوي وصلنا إلى جبل اسمه ماتشينغ تشانغ، عمره 500 مليون سنة، أقدم من جبل إيفرست أو قمة إيفرست. بهالمكان راح نسوي الزيب لاين داخل الرين فورست. رحلة الزبلان في هالمكان مدتها 2.5 ساعة، يوصل فيك الارتفاع إلى 100 متر فوق سطح البحر، تستمتع في محمية طبيعية وتستنشق أكسجين صافي. You have to note. You have already this before the zip. عصابة قديمة ما لها شغل بالزيب لاين. 40 kilo. الجديد في الزيب لاين هذا انه موجود في نص الرين فورست، في حيوانات عايشه هني ورونك اياها وبنص وانت تسوي زيب لايننج. 12 نقطة من البداية إلى النهاية. هذه القصيرة. جاهز؟ بهالمكان ما تقدر تكنسل نص الدرب وتنزل بين النقاط ال12، لأن ما في طريقة إنك تنزل غير إنه يربطونك بحبل وينزلونك مانيوال. لا بس طق راسي. يلا شوفه سيفتي. وين جايه؟ شنو هذا؟ هو هذا اللي جاي؟ لا هذه مو اطول واحده، المشكله في اطول منها، بس هني المطر يقول لك خيالي، يمينك شلال وتحتك بحيره. يعني هذا اخر شيء تشوفه قبل ما يلا ها. هيا بينا نروح. شفت الشلال؟ شفت الشلال؟ ابيك تطل تحت. تسمع الصوت؟ هذا صوت يقول لك حشره من الحشرات عندهم الحين موسم تزاوج، من الصبح لين الغروب تسمع الصوت، كأنه الارم. اسمع. سكتت.
anyways هذه بعدها عن الارض 70 متر. إذا تخاف من المرتفعات انطر جروبك بالكافيه اللي تحت، ترى عندهم خوش قهوة. شفت الفرة؟ لما يقول لك I wanna recheck your harness معناتها whatever is coming is like عرفت على الشعور اللي من أول نقطة إلى آخر واحدة أنت معلق بالحبال وتمشي بين الشير، يعني طرزان الشعور. جماعة أنا جربت 4 دول زب لاين، هذا للحين أحلاها. Let's do some chicken nuggets.